ايران قدامها طريقين، لا تصعد مع امريكا لا اما تتفاوض. الطريق الاولاني بتاع التصعيد هيركبنا قطر يوم القيامة، طريق التفاوض هيأجل هذا القطر. طريق التصعيد هيحصل ازاي؟ طريق التصعيد اللي انا بميل ليه وبقول لك ان في تصعيد هيحصل عند العراق. كل الاغلبية الشيعية اللي في العراق هتنقلب عن الحكم، وهتبدأ تحصل عمليات على طول العراق. ومن العراق أغلبية الجيش الإيراني البري هيخش العراق، والعراق هتتحول ساحة صراع كبيرة، والصواريخ الإيرانية هتستمر تنضرب على إسرائيل. والمرشد الإيراني اللي قاعد في الجبل فوض كل القوات العسكرية بتاعته للتصعيد للحرب. التصعيد للحرب دول الخليج وكنوز دول الخليج، 4 زوايا الأرض هتيجي على كنوز دول الخليج علشان تنهبها. شوف 4 زوايا الأرض، أمريكا والاتحاد الأوروبي وروسيا والصين هتيجي بسبب حرب إسرائيل وإيران على كل دول الخليج من أجل نهب كنوزها. طيب الكلام ده جايبه منين؟ الكلام ده مكتوب في سفر النبي حسقيال من 2600 سنة. النبي حسقيال شاف رؤية عن نهاية العالم فكتبها في السفر. النبي ده معترف بيه في الديانات الثلاثة، اكتب على ويكيديا حسقيال النبي هتلاقيه معترف بيه في الديانات الثلاثة. فكتب في الصفحة 39 كلام عن نهاية العالم مكتوب بالشفرة. الكلام ده لو قريته هتلاقي فيه تطابق ما بينه وما بين الأخبار اللي بتشوفها أو الأحداث السياسية اللي بتشوفها. التطابق ده موجود مش في كتاب النبي حسقيال بس، مكتوب في كتب أخرى عن الأنبياء القدماء اللي كلهم اتفقوا على إن إحنا الجيل اللي عايشين في نهاية العالم بسبب العلامات اللي كتبوها واللي إحنا بنشوفها دلوقتي. طب هنقرا النبوة مع بعض، وإنت كده اكتبها على جوجل وتعالى نفتحها ونقراها مع بعض. بيقول لك: وأنت يا ابن آدم تنبأ على جوج وقل هكذا قال السيد الرب، ها أنا ذا عليك يا جوج رئيس روش مشاك وتوبال، وأردك وأقودك وأصعدك من أقاصي الشمال، وآتي بك على جبال إسرائيل، وأضرب كوسك من يدك اليسرى وأسقط سهامك في يدك اليمنى. عن نهاية العالم إن في جيوش كتير هتتحد هيقودهم الفرس اللي هم الإيرانيين. هيجيبوا مين الفرس؟ الفرس هيجيبوا الشمال اللي هم روسيا، وهيجيبوا الصين. لما بيقول لك ها أنا ذا عليك يا جوج رئيس روش مشاك وتبال، دول أولاد آدم اتفرعت منهم قبائل الصين وروسيا، روش مشاك وتوبال. وأردك وأقودك وأصعدك على جبال إسرائيل. يعني الله هدفه من اللي بيحصل ده إنه يجمع كل الأمم على أرض إسرائيل، يجمع كل الأمم على أرض إسرائيل زي ما هي صلبة البار. المسيح صلبته هتجتمع عليها الأمم علشان تصلبها، هتجتمع عليها الأمم علشان تصلبها. فهيجوا من المشرق. منين من المشرق؟ هيجوا من بوابة إيران، هتتفتح بوابة اسمها بوابة إيران. بمجرد ما التصعيد يبدأ هتتفتح بوابة اسمها بوابة إيران على طول نهر الفرات. هتبدأ باحتلال أرض العراق، احتلال أرض العراق. نص أرض العراق هم تبع إيران أصلا، يعني العراق هيتم احتلالها بسهولة جدا. وعلى طول نهر الفرات هتخرج جيوش من إيران على حسب الأيديولوجية بتاعتهم. هم هيجمعوا كل العالم على طول نهر الفرات حوالين إسرائيل. هيجمعوا السنة والشيعة هيتحدوا مع بعض، السنة والشيعة هيتحدوا مع بعض. هتلاقي أردوغان والمرشد الإيراني متحدين مع بعض. هتلاقي مثلا كوريا الشمالية معاهم، هتلاقي روسيا معاهم، هتلاقي الصين معاهم. هيبدأ بقى أراضي دول الخليج اللي عليها العين تتنهب كنوزها، لأن تكملة النبوة خطيرة جدا جدا جدا. تكملة النبوة بيقول لك إيه؟ بيقول لك: وكان إلي كلام الله قائلا يا ابن آدم. الله بيكلم مين؟ بيكلم النبي حسقيال، بيقول له يا ابن آدم. بيقول له ها أنا ذا عليك يا جوج رئيس روش مشاك وتبال، اللي هو التحالف كله، التحالف اللي هو إيران وكوريا الشمالية وروسيا والعرب شيعة وسنة. وأرجعك وأضع شكائم في فكيك وأخرجك أنت وكل جيشك خيلا وفرسان كلهم لابسين أفخر اللباس. هنا ده كناية إن معاهم جيوش كتيرة، معاهم جيوش كتيرة جايين فين؟ عند جبال إسرائيل. جماعة عظيمة من أطراس ومجان فارس وكوش معهم كلهم بمجن وخوذة. هنا قال لك فارس يعني إيران معاهم كلهم بمجن وخوذة،
وجومر وكل جيشه وبيت جومر من أقاصي الشمال، كل روسيا يعني هتكون معاهم. استعد وهيئ لنفسك أنت وكل جيشك، استعد وهيئ لنفسك أنت وكل جيشك، وتصعد وتأتي كزوبعة وتكون كسحابة تغطي الأرض. يعني الجيوش دي اللي هتيجي الإيرانيين وروسيا والصين هتصعد كسحابة وهتغطي كل الأرض، وهتيجي على إيه؟ على دول الخليج تنهب كل كنوزها، كل كنوز دول الخليج على موعد للنهب. والغريبة إن دول الخليج دلوقتي الأمير ابن سلمان وكل دول الخليج بيعملوا كل الطاقة الدبلوماسية بتاعتهم علشان يوقفوا هذا الصراع، لأنهم خايفين على أراضيهم. هم مش عشان بيحبوا السلام، هم خايفين على فلوسهم، لأنه عارفين لو تصاعدت الحرب ما بين إسرائيل وإيران هتجلب 4 زوايا الأرض النهب جبل الذهب اللي في أرضهم. فهم بيحاولوا يدفعوا فلوس للسياسيين ورؤساء العالم، في روسيا يستنجدوا بروسيا، في الصين، في الولايات المتحدة، في الكونجرس الامريكي، علشان يوقفوا هذا الحرب. ومش عارفين ان السلام ما بيتباعش بفلوس. يعني لو انت هتنزل السوق تشتري رطل سلام مش هتعرف تشتريه بفلوس. قرار الحرب والسلم في ايد الله وحده، مش في ايد ترامب ولا في ايد نتنياهو ولا في ايد المرشد الايراني ولا في ايد رؤساء الخليج. الله في نبوات اتكتبت على فم الانبياء لازم تتحقق في الايام اللي احنا عايشين فيها، لازم تتحقق في الايام اللي احنا عايشين فيها. فانا يعني بضعف ذهني ويعني وبغبائي بظن ان احنا داخلين نركب قطر يوم القيامة كلنا. اللي عايز يصدقني يصدقني، اللي مش عايز يصدقني ما يصدقنيش. على فكرة انا مش عايز حد يصدقني لان مكتوب من صدق خبرنا، بس انا عايز 2 أو 3 يسمعوا الكلام ده ويبحثوا في الكتب القديمة عن نهاية العالم. مجرد ما تبحث عن الحقيقة، الحقيقة هي اللي هتجدك. بص، الحقيقة عزيزة النفس، يعني هي ما بتبحثش عن حد كتير لكن بتحب اللي بيبحث عنها. الحقيقة موجودة فين؟ في الكتاب المقدس. الكتاب المقدس، ان فتحت الكتاب المقدس ودورت على الحقيقة فانت بتفتح بوابة للسماء. هينزل السيد المسيح ليك، يظهر امام عيونك ويقول لك انا هو اله ابراهيم واله اسحاق واله يعقوب. المسيح جاي على السحاب وهيشق السماء، وفي ايده اليمنى مجازاته، هيبارك كل اللي تبعوه وهيلعن كل اللي رفضوه، وهيلم كل المساكين تعبانين المؤمنين ويعطيهم الملك على كل الارض، ويطرح كل الناس اللي رفضوه تحت موطئ اقدامه، وهيجي يملك ملك سياسي وسط الحرب اللي بتحصل بين ايران واسرائيل. فاحنا في الايام الاخيرة، ما فيهاش زمان بعد الزمان. فارضى بالمقسوم واصبر على اللي بيحصل، واعلم ان نجاتك قربت تكتمل. الوقت قريب يا ناس، استعدوا للقاء إلهكم.